ما هو بيها، ما هو بيها، ما هو بيها. حياكم الله واهلا وسهلا بكم في برنامجكم برنامج دقائق فن، ورمضان كريم علينا وعليكم وادامه الله بالصحة والسلامة والعافية. واعزيكم واعزي نفسي والمراجع العظام بمناسبة استشهاد امير الانسانية امير المؤمنين الامام علي عليه السلام، وما زلنا هذه الذكرى الاليمة ومع إبداع الناصرية ومع إبداع المنشدين والأصوات العذبة والموسيقية، أنا وأنتم وإبداع شاب، إبداع المنشد الحسيني مرتضى العسكري. حياك الله مرتضى. الله يحييك، نورت البرنامج. انت النور، الله يحفظك. نسترسل بإبداعك مرتضى. خادمك. الله يوفقك. الله يحفظك. عريس بس خربوا بالخيل عرس القاسم، عريس وتفرهد بنيشان عرس الوادم، عريس بدوا صواني حنته على الحوم، قدام بنت عمه خذاها هدومه، الله هاشم خذا وعرسان وتسلبت نسوان. عباس يلتحلف العربان بعزوبيتك، عباس جاليش طاحت عن النهار خاجيتك، يلجنيد سبعي القنطرة وراعيها، هسه التراب عيونك مغطيها، هسه التراب عيونك مغطيها. نسوان ما طلعت بالقصر شافوهن، نسوان ما طلعت بالقصر شافوهن، نسوان ما طلعت بالقصر شافوهن، نسوان وعيون صلفة والزلم شافوهن، نسوان من ريحة الناس الغريبة يخافن، نسوان عباس مو يمهن شلون ينامن، يا العباس لحقوها زينب صديق شافوها، زينب صديق شافوها، يا ريت ينشال فوق الرمح بالطف راسي، يا ريت وتذبحون اعزاز قلب وناس، يا ريت يا ريت يمي الخيام القى جثث لاخواني، يا ريت خادمكم. الله الله. يوفقك ان شاء الله. الله يوفقك. ويدومك لخدمة الحسين ان شاء الله الله. يستر عليك. الله يحفظك. يعزك بدروحك. الله يستر عليك. وتعبناك يعني. لا اخوي، ما كل تعب ان شاء الله. الله يحفظك بدروحك، الله يوفقك. وشكرا جزيلا لكم على طيب المتابعة، وعلى امل اللقاء مع مبدع اخر. تقبلوا تحياتي، خادمكم احمد عباس، في امان. ما هو بيها، ما هو بيها، ما هو بيها.